تعرف على طبيعة مرض ابن الفنانة ديما بياعة وشاهد وفاء الكيلاني في أحضان الفنان تيم حسن. أهلا بكم. كشفت الممثلة السورية ديما بياعة عن مرض يعاني منه ابنها ورد من الممثل السوري تيم حسن، مؤكدة أنه يخضع للعلاج اللازم من أجل الشفاء منه. وصرحت الفنانة السورية بأن المرض يدعى الكورون، وهذا نوع من الأمراض الالتهابية الذي يؤثر سلبا على الجهاز الهضمي للمصاب به ويخلف نتائج كثيرة. وقد أثارت الصورة التي نشرتها الفنانة ديما بياعة لزوجها أحمد الحلو ونجليها ورد وفهد بمناسبة حلول العام الجديد 2020 الكثير من الجدل على مواقع التواصل الاجتماعي. بسبب النحافة الشديدة التي ظهر بها ابنها الكبير ورد. وتساءل كثيرون من المتابعين عن أحوال ورد الصحية، خصوصا بعدما أشارت والدته الفنانة ديما بياعة خلال إطلالتها في برنامج صدى الملاعب. أشارت ديما إلى أنه كان يعاني خلال الفترة الماضية من مرض الكورون، وهو عبارة عن التهاب مزمن يصيب الجهاز الهضمي. ومع أن الفنانة السورية ديما بياعة كانت قد طمأنت خلال ظهورها في الحلقة إلى أن ورد أصبح بخير وتجاوز أزمته الصحية، إلا أن المتابعين حاولوا أن يعرفوا ما إذا كانت نحافة ورد سببها إصابته بهذا المرض. ومرض الكورون هو أحد أمراض الأمعاء الالتهابية، يمكن أن يؤثر على أي جزء من الجهاز الهضمي. من أعراضه وعلاماته آلام البطن، إسهال، ارتفاع في درجة حرارة الجسم، فقدان الوزن، ممكن حدوث مضاعفات أخرى خارج الجهاز الهضمي. مثل فقر الدم، طفوح جلدية، التهاب المفاصل، التهاب العين والإجهاد، وهو مرض مزمن لا يوجد له علاج. كما وأعلنت الفنانة السورية ديما بياعة أن عمرها الحقيقي هو 41 عام، مؤكدة أنها لا ترى صعوبة في البوح بالأمر، فسنواتها مليئة بالخبرة وليست مضطرة لحذف أي منها. من ناحية أخرى، قامت الإعلامية وفاء الكيلاني بنشر صورة لها من خلال حسابها الرسمي على موقع التواصل الاجتماعي انستغرام. على موقعها الرسمي بانستغرام بأحدث صورة نشرتها تجمعها مع زوجها الفنان السوري تيم حسن، كما أنهما خطفوا الأنظار بالرومانسية التي ظهرت من خلال تلك الصورة، حيث ظهر النجم السوري تيم حسن وهو يقوم بسند رأسه على كتف زوجته الإعلامية وفاء الكيلاني، بينما هي تلتقط لهما صورة سيلفي. كما أنها استطاعت أن تخطف الأنظار بملامحها التي أطلت بمكياج بسيط للغاية. حيث ظهرت الإعلامية المصرية وفاء الكيلاني بملامح طفولية دون أن تضع رموش صناعية أو كحل أو محدد للعين.
كما وجاءت الكثير من التعليقات على تلك الصورة للثنائي تيم حسن وزوجته الإعلامية وفاء الكيلاني تتحدث عن جمالها معا والرومانسية التي ظهروا فيها. وكذلك بعض من التعليقات الطريفة من قبل المتابعين عن الصورة، وبالأخص أن لون عينيهما ظهروا متشابهان في الصورة، مما جعل بعض الأشخاص يمزحون بأن الحب جعل ملامحهما متقاربة كثيرا. يذكر أنه في عام 2002 تزوج الفنان السوري تيم حسن من الممثلة السورية ديما بياعة، وله منها صبيان هما ورد وفهد، لكنهما انفصلا عام 2012. وفي عام 2017 تزوج من الإعلامية وفاء الكيلاني، وزواج الفنان تيم حسن من وفاء الكيلاني لم يمر مرور الكرام، لا بل أيضا أثار جدلا واسعا بين الجمهور، خصوصا وأن علاقتهما في بادئ الأمر كانت سرية، وإعلانهما خبر الزواج كان كالقنبلة. البعض يقول أن الفنان السوري تيم حسن والإعلامية المصرية وفاء الكيلاني تعرفا على بعضهما منذ أن استضافته في إحدى حلقات برنامجها، ولكن الأهم من ذلك هو أنهما يعيشان حياة زوجية سعيدة مع بعضهما. وكانت الممثلة السورية وطليقة الفنان تيم حسن ديما بياعة قد أكدت أن زميلتها السورية نسرين طافش خطفت منها طليقها الفنان تيم حسن. وقالت الفنانة السورية ديما بياعة آنذاك: أعتقد أن الرأي العام العربي قد فهم كل جوانب هذا الخلاف. كانت هناك بعض المواقف التي صدرت من قبل الفنانة نسرين طافش بحقي، صدرت من قبل نسرين بحقي دفعتني للرد على ما كان يصلني من كلام قالته ضدي. لقد أساءت لي بكلام خاطئ نقله عنها بعض المقربين مني، فجاءت تصريحاتي كرد فعل على ما قالته عني حين شعرت بأن الوقت مناسب للحديث عن هذه الأزمة.